Unit 20، Unit 20، الوحدة 20. Revision، revision، revision أي مراجعة. مفروض هون أنا ما أحل أي شيء، فقط أفهمكم الأسئلة والحل أنتو تحلوه. Read and tick. Number 1، Who is he? Who is he? من يكون هو؟ Who is he? He's a farmer. هل هو مزارع؟ He's a farmer. Or he's a pilot. He's a pilot. هو طيار. انتو شو شايفينه هون بالصورة؟ Okay. Number 2، What's that? What's that? ماذا تلك؟ عم يأشر عليها الصبي. It's a plane. It's a plane. إنها طائرة. Or it's a car. It's a car. إنها سيارة. انتو شو برأيكم؟ رح تحطوا tick على الإجابة الصحيحة، أي إشارة صح. Number 3، Are there ducks? Are there ducks? هل هنا بطات؟ Yes, there are. نعم يوجد. No, there aren't. لما استخدمنا no استخدمنا أيضا النفي. لا، لا يوجد. انتو شو برأيكم بالصورة، في شي بطات؟ Okay. Number 4، Where's the hat? Where's the hat? أين القبعة؟ Where's the hat? It's on the table. هي على الطاولة. Or it's under the chair. هي تحت الكرسي. انتو وين شايفين القبعة برأيكم؟ Okay. Exercise 2. Listen and match، أي اسمع وأصل. There are four elephants. There are four elephants. هنا يوجد أربع فيلة. أين صورة؟ هاي لا هاي لا هاي لا هاي. انتو رح توصلوها مع. Number 2. She is a teacher. She is a teacher. هي معلمة. مع هاي لا هاي لا هاي. مع أين صورة؟ رح توصلوها. Number 3. There is a rabbit under the tree. There is a rabbit under the tree. هنا يوجد أرنب تحت الشجرة. مع مين نوصلها؟ Okay. It is a blue train. It is a blue train. إنه قطار أزرق. مع مين نوصلها؟ Okay. Exercise 3. Read and answer. Read and answer، يعني أقرأ وأجب. Where is the cat? أين تكون القطة؟ Where is the cat? رح نوصلها مع هاي لا هاي لا هاي. Is he a farmer? Is he a farmer? Is the car slow? Is he a farmer? هل هو مزارع؟ رح تقولوا يا إما yes أو no. انتوا شايفين الصورة قدامكم، هو مزارع شي؟ Is the car slow? Is the car slow? هي السيارات عم تمشي ببطء. Where is the cat? انتوا رح تقولوا هي on the table or under the table، تحت الطاولة. On على، under تحت. Okay. Read and match. اقرأ وأصل. Exercise 4. She's a doctor. She's a doctor. هي تكون دكتورة. مع مين نوصلها؟ He's a farmer. He's a farmer. هو مزارع. مع مين نوصلها؟ He's a policeman. He's a policeman. هو شرطي مرور. مع مين نوصلها؟ She's a teacher. She's a teacher. She's a teacher. وين المعلمة؟ هي تكون معلمة. He's a pilot. He's a pilot. هو طيار. مع مين نوصله؟ He's a pilot. Okay, project. Make your tree. Collect leaves, then glue them on the tree you have painted. يعني رح تعمل الشجرة، ترسمها، وبعدين تجمع من هدول أوراق الأشجار وتلزقهم عليها. بالآخر تجيب الألوان وتلونهم. This is your project. هذا يكون مشروعك. Unit 20، وحدة 20. Revision، راجع. Read and match، اقرأ وأصل. Tree، tree، شجرة. مع مين نوصلها؟ Tiger، tiger، نمر. مع مين نوصله؟ River، river، نهر. مع مين نوصله؟ Rabbit، rabbit، أرنب. وين الأرنب؟ Plane، plane، طائرة. أين الطائرة؟ Flower، flower، زهرة. وين زهرة؟ Okay. Exercise 2. نقاط. راح نطالع كلمة وحدة هي نحط عليها دائرة، أي هي خارج المجموعة. For example, train, bus, van. كلياتهم من وسائل النقل من عدا ال flower يلي هي الزهرة. Number 2، doctor، tiger، horse، cat. Cat قطة، horse حصان، tiger نمر، كلياتهم من ضمن المجموعة، ولكن الدكتور ما من ضمن مجموعة الحيوانات. Okay، عشان هيك رح نحط دائرة على doctor. Number 3، teacher، farmer، pilot، snake. Teacher، farmer، pilot، snake. Teacher معلم، farmer مزارع، pilot طيار، snake أفعى أو حية أو ثعبان. هلأ عنا هدول من الوظائف، ولكن هاي من الحيوانات، رح نحط عليها circle لأنيتها هي من خارج المجموعة اللي عنا. Number 4، grass، plane، river، tree. في عنا ال tree شجرة، ال river نهر، ال grass عشب، ولكن ال plane طائرة. الطائرة إيش الها علاقة بالنهر والشجرة والعشب؟ رح نحط circle على plane، ما لها علاقة. Exercise 3. Read and circle the correct answer. The jar is، في عنا in وفي عنا next to the basket. هون عم بيقولوا jar هو هذا البرطمان، هو in بمعنى في، و next to بمعنى بجانب. انتو ايش شايفين؟ هو بجانب السلة ولا بقلبها لهي السلة؟ لا، هو بجانبها. معناتها مين بدنا نختار؟ قلنا next to بجانب. Okay. Number 2، he's or she's a doctor. انتو شايفين هي بنت ولا صبي؟ إذا كانت بنت رح نحط she's، وإذا كانت صبي رح نحط he's. نحن إيش شايفين بنختار. Number 3، it's the sun or moon. Sun الشمس، moon القمر. طيب انتو شايفين هاي الشمس ولا قمر؟ وعلى الأساس بتختاروا. Okay. Number 4، there is or are a butterfly. نحن قلنا إذا كان عنا أكثر من واحد باللغة الإنجليزية رح يكون جمع. هون انتو شايفين عنا شي فراشة وحدة ولا أكثر؟ إذا كانت فراشة وحدة رح نختار لها is، وإذا كانت أكثر من فراشة وحدة رح نختار are. Okay. Number 4، listen and circle. هلا ال audio يلي لهذا ال exercise انا ما عندي اياه، رح نشوف اذا بحال توفر عندي رح احط لكم اياه، واذا ما توفر فهذا رح تضطروا تحلوه مع your miss انستكم يلي بالمدرسة. Okay. Exercise 5، write the missing trees. أي هون رح تكتبوا الحرف الناقص بأول صورة عنا، أول picture عم بيقولوا حرف ال M هو الناقص لحتى صارت moon قمر. هون شو في عنا؟ في عنا policeman، معناتها شو الحرف الناقص؟ هون في عنا الأرنب يلي هو remember بنتذكر rabbit. هون عنا المطربان إيش كان اسمه؟ Jar. هون شو عنا الدراجة كان اسمها؟ Bike. على أساس أنتو بتحطوا الحرف الناقص. Now here exercise 6. Fill in the spaces with words from the list. هون في عنا كلمات ونحن رح نحطهم بهدول الفراغات. Teacher معلم، big كبير، pilot طيار، و green أخضر. It's يلي هي اختصار ل it is a elephant. معناتها انتو ايش شايفين ال elephant؟ هو كبير. It's a big elephant. Now here he is a، انتو ايش شايفينه؟ Pilot طيار. I like my teacher، معلمي أو معلمتي، أنا أحب معلمي أو معلمتي. The grass is، شو الكلمة اللي بقيت عنا؟ Green، العشب يكون أخضر. Don't forget to subscribe to the channel and like the video.